وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وسام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين ببقاء سلطنة العبد الذي يرجو شفاعة النبي الحجاز أدام الله تعالى ملكه